السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. السلام عليكم الحموشي واخد جيت مليح تمنى تيرقش كنت مليح. مرحبا بكم نهار غير فيديو جديد، نهار ديك سباغيتي ان شاء الله سيسر ما صلصه تبع. بسم الله نبدا. غنحدا جيج نطبسط كي غادي نطبسط مزيان تقص تزداد ديج نطبسط ديج بورو هيا شويتين كالامار شويتين گامبا غايدا شويتين فرفر التوابل نحتاج ديال الملح شوية توم غبرة تيشا توزغ شوية نبزار شوية القزبور يوزغ. نحتاج فجدة الطريه، نحتاج تيساسون الطماطم. بالنسبة للمقادير عندي هنايا الفلفله وعندي البصله والبورو، عندي الكروفيت وعندي الكالامار، شوية الملحة، شوية الابزار، شوية ديال توم بودره، قزبور يابس، وعندي هنايا الناطا وعندي طوماطي واجدة. بسم الله. غادي هنايا عندي الزيت غادي نسخنها وغادي نطيب les pâtes ديالي، الباستا يعني سباغيتي. غادي ندير هنايا باستا ديالي طيب اللي درت هنايا سباغيتي، غادي نخليها هنا طيب، غتهبط شوية شوية، خليتها على الطول ديالها. وبالنسبة هنايا الماء درتو طايب يعني غليان طيبت ورميت فيه سباغيتي هكا كامل. وغادي نحتاجو حتى واحد جوج ورقات ديال سيدنا موسى. صافي. هنايا بالنسبة للزيت راهي كتسخن، غنديرو البصله ديالنا والبورو يتشحروا. هنا درت غير بصله صغيرة شلطه وواحد بورو، كيجي خطيرة البنات في هذه الوصفة. صافي غادي نخليه يتشحر. صافي غادي حموش نكي غدار بصله كيف ما قرات قناة ديال هذه هذه في شويت هذه هو. من بعد نضيفوا عليه داك القليل ديال فلفل الالوان قليل وصافي. وهنايا تقدروا الا بغيتوا تضيفوا حتى الخضر بحال الخيزو، قرعه الخضراء، هنايا كيبقى اختياري الاضافات اللي غتضيفوا هنايا. صافي غنخليو شوية البصله ديالنا تشحر هي والفلفله ونضيفوا المكونات ديالنا اخرين. صافي هنا البنات بعد ما تشحرات لينا البصله ديالنا والفلفله غادي نضيفوا الكالامار. درتي ليها مجي بعدا يشحر بصلنا الفلفل القنده خاص كالامار. انا كي وريقين من ورقة سيدنا موسى. صافي يشحر شوية عاود كالامارا، تشحر شوية هاد الكالامار ونضيفو الكامباز ديالو. هكا انا هاد الكالامار قطعته على الطول، خليته على الطول ديالو، يعني الكمية هنايا كتبقى على حسب افراد الاسرة ديالكم. وبالنسبة les pâtes انا درت غا 450 غرام. هنايا غادي نضيفو الكامباس ديالنا. وهنايا الا بغيتو ديروا عوض السمك ديروا الكفتة ولا ديروا صدر الدجاج، كيبقى لكم الاختيار. صافي غادي حاموش ندي غالو كامباني خصها ترى الماء ويا زيت لا تبنت الكفتة لين خصني تكملي. المهم سي سلمان تست يعني حسن. دابا غنضيفو دابا التوابل. نشحروا الكل جيدا. خليوه على عافية شوية، يعني ما نجهز متوسطه، باش داك الماء ينشف معانا دغيا. صافي هنا البنات كلشي تشحر مزيان. غادي نضيف الصلصه البيضاء، صافي غادي حاموشين انو الصلصه نيدا شمرات شدا الطريه. لو خاصني شوية صلصه عاود تزكا طوماطي فريتو. داتين الصلصه تزيد شوية الروسه. صافي دادي حموشين هذا يجن كيسو مثلث شوية كيسو كريمي دانو ذا او نقارو تفت نزين شوية كيسو الموتزاريلا. صافي دانو غادي حارك غمانيه مليح هاد الجغط زادت شوية كريمة تطبخ مليح. صافي هنا البنات بعد ما ضفت كلشي الصلصات ديالي ضفت واحد القطعة ديال الجبن وواحد شوية ديال جبن كريمي. صافي غادي نخلي الصلصه ديالي يعني تطبخ شوية مزيان تولي صلصه خضراء. غتشوفوها معايا في الطبق ديال التقديم، فخليكم معنا. وهذا هو الطبق ديالنا النهائي البنات، كيجي على هذا الشكل، كيجي رائع، كيجي معلك، كنتمنى تجربوه. وميدي تسرق الطبق ما غادي يبرغين. نتمنى ان شاء الله تجربوه ودايتو شي لايك، دعم، المشاركة، بارطاجي فاميليا ديال الحباب. ايوا نتمنى غتجربوا. وبسلامه، اجي فيديو جديد ان شاء الله. سلامه، مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.